زي ماجي يوتيوبر لبهال نحانتي 12 كفلي تمهار قلعه بفقري مسعات صنيحو مستانست جنا انا الفولطه تامر يبليتش دغدل اتيلوا قدس جبريل مسكر يلكم له نحق يا ادم صني كامو مسبلا جن عقلات يوا عرسخ تطفئ موكيرا جن ناي تناغراتني بكچ حوي انا ما كماغي طني سني ختا كامل جبر نغ امخرن لاتني كابتعي تنيسا نحوم امخرني لا انت زين قال يمسخ زاروكم هذا بنتي اللي افتك تموت هناهم انا سي مرة على فكرة بونتي نبنتي اللي ابتحلي بونتي مرة على فكرة ابزيا حساها ولا كلهم مالتي بتلي منشن غوركم على علي حساب كتبلانيكم بقلطف مالتي اوكي نعها كوف كيراتك انت لنا انا حسب كنفسك وانا بدي عليها نية المسألة إنه تقدرشني ليزنانة تمسأسها أيدو تكنفعيو ويلك هاي بيني دي خنبر أي خضن ليج أما ليلك تلاورد مالتيو أنس زودت زي مثلني أتقبل له ودي هذا جايز أبيتي بحميد تي بلكم سبسكرايب بمقبر ملو تحسوا نحبش كومنتس كتكاتاتولو تخليهم